سلامتك يا ولدي. صوت سعالك قوي من يوم ما رجعت من المدرسة وانت على هذا الحال. أبو ريان، تعال يا أبو ريان. إيش اللي صاير يا مريان؟ ريان تعبان وسعاله قوي، ما أدري وش أسوي. ممكن يكون فايروس أو التهاب. إيه صح، بروح أشوف المضاد الحيوي، أكيد حيخفف عنه التعب. لازم نتدخل يا ريما. وقف عندك، وش تسوي؟ يا أم ريان، ما يصير كل ما صار سعال تقولون مضاد حيوي، هذا شيء يضر بصحة طفلكم وجهازه المناعي. أنا أبي ولدي يتحسن، علشان كذا لازم استشارة طبيب، هو اللي يحدد حالة ريان ويوصف له العلاج المناسب لحالته، سواء كان مضاد حيوي أو علاج مختلف. طيب أنا الحين ححجز عند الطبيب. مو كل سعال علاجه مضاد حيوي، الاستخدام العشوائي ممكن يضعف مناعة طفلك ويخلي الجسم ما يستفيد من الدواء وقت الحاجة. عشان كذا لازم استشارة الطبيب، هو اللي يحدد علاجه المناسب وإذا كان يحتاج المضاد أو لا.